عليكم زوينين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. المهم شنو نقول لكم، انا دابا يلاه فطرت، لقيتوني عاد ساهلين. دابا دايره واحد 9:30 ديال الصباح. انا غادي نخرج دابا، غادي نمشي نقضي واحد الغرض اللي غادي نديكم معايا باش تشوفوا معايا هذا الغرض. هاد الغرض اللي غنقضيه على ود الفيديو ديال اليوم، هذا فيديو اللي كلشي كيتسناه. بزاف د البنات اللي طلبوني قالوا لي هدى عافاك شاركي معنا الكوزينه الصغيره اللي صوبتي في لاطيراس. وبما انني مازال ما شاركتش الكوزينه معكم، فدائما كنلقى لي كيسيون تتكرروا ليا في لي كومونتير ديال الفيديوهات اللي كنحط لكم. البنات راه ماشي ما بغيتش نشاركها معكم، والله ما نسيتكم، غير كانوا شي حويجات دي موديفيكاسيون خصني نديرهم في الكوزينه، وشي حويجات خصني نشريهم ونقادهم في الكوزينه، وداك الساعه نشاركها معكم. يعني كل حاجه كتجيب وقتها، والكوزينه وقتها هي وصلت، وانا غادي نشاركها معكم اليوم. ولكن قبل ما نوريكم الكوزينه غادي تخرجوا معايا. غادي نمشي لساكا كويزين. علاش؟ ماشي بغيت غير نمشي باش نتسارى هكاك، بغيت نمشي نشري واحد البلاكار البنات. هذاك البلاكار عندي بحالو، انا غادي نوريه لكم دابا. ملي غنسالي غادي نوريكم هذاك البلاكار، عاد غادي نخرج. هذاك البلاكار عندي كنت شريته هذه عامين من عندهم، يعني شحال هذه راه عرفتي، راه قبل ما ندير يوتيوب شريت هذاك البلاكار. صراحه الصح والعمل فيه بزاف ديال لي تيغوا، نفعني صراحه في الكتوبه ديال البنات، لانه حتى هكا الكتوبه الامهات اللي عندهم وليداتهم وراكم عارفين الروينه ديال الكتوبه، ما نقول لكمش تجمعوا حتى تعياو، هذوك الكتوبه ما كيتجمعوش. فهذاك البلاكار صراحه نفعني، عرفتي راه الكتاب اللي كنلقاه كنخشي في هذاك التيغوا. دابا البلاكار هذاك حيت عندي فيه الغوز ما بقاش صالح ليا، لان البلاصه ديال البنات لاطيراس اللي تابعه لبيتهم خديت لهم واحد البيرو وخديت لهم واحد البيبليوتيك. البنات ديال الانستغرام راني وريتها لهم في لي ستوريز ديال الانستغرام، راه المهم حتى نتوما غادي نوريها لكم ان شاء الله. بالحق حتى ناميناجي لاطيراس، باقي ليا بزاف د الحوايج خاصني نشريهم اللي تابعين للبيرو. منين غادي ناميناجي لاطيراس ونقاد كلشي وناخذ مشارياتي كاملين، داك الساعه غادي نشارك معكم البيرو ديال البنات. فهذاك البلاكار غادي نعطيه لماما، غادي نديه للدار ديال البحر. وانا غادي نشري واحد اخر بان لي عندهم في الانستغرام، لاباج ديال ساكا كويزين، هو في البيض ومرخم زوين. انا كي بما ان الزليج الكوزينه عندي هنا مرخام، الكوزينه البرانيه عندي في البيض، فانا كنقول المهم تشوفوا معايا، انا كنقول غادي يجيني وغادي ناخذ معاه حتى واحد البوبيل اللي بحالو. وقيلا طولت عليكم بزاف، ومن قبل ما نخرجوا نمشيو لساكا كويزين بيان سور انا غناخذ غير البلاكار، ما غنشري حتى شي حاجه، بلاكار ونرجع في حالاتي. ولكن ما فيها باس نضرب بكم حتى نتوما دوره، لان كنعرف بزاف د البنات والعيالات كيبغيو يشوفوا هكا الماعن وكيبغيو يشوفوا الجديد. نضرب بكم دوره ما خاسرين حتى شي حاجه، ونرجعوا في حالتنا باش داك الساعه نشارك معكم الكوزينه. ولكن قبل غادي نوريكم البلاكار القديم اللي عندي. الزوينات ديالي، هذا هو البلاكار اللي قلت لكم، هو هذا راه عندي عامين هو عندي. الصح والعمل. الفرق اللي بينه وبين الاخر هو هذا كله غير بلاستيك من الفوق، راهم تشوفوا معايا راه عادي، والاخر فيه بحال العود. هانتوما انا راه هاز لي الكتوبه ديال البنات، شوف لاردواز كتوبه وهادشي تاعهم هاز ليا صراحه. شوف هاز ليا العجب والصح والعمل. هذا دابا غادي نعطيه لماما وغادي نجيب في بلاصتو الاخر. بالحق الاخر غادي نخرجوا الكوزينه ماشي هنا غادي ناميناجي هاد لاطيراس، غيدار لهم البيرو والبيبليوتيك راه ديجا شريتو وشاركتو مع البنات اللي في الانستغرام. دونك هاد البلاصه خصني نخويها عليا. لي دوبل باغوا اللي كنتو سولتوني عليهم وكنت شاركتهم معكم شحال هادي، ها هما. شوف هذا عندي هذا ابارامون واقيلا باقي جديد، يلاه جابوه. شوفوا معايا الموديل ديالو كي داير، مدرج فنيون صراحه. كاين هذا وكاين هذا حتى هو، هذا الشكل حتى هو زويون. هادو خلاص راكم شفتوهم عندي اللي كنت حاطاهم في الكوزينه نهار اللي صورت لكم الكوزينه، هما والكراف ديالهم. وابارامون وقيلا هاد لي موك حتى هما جداد،
هادو شوفوا كي دايرين شحال زوينين، شحال فنين هزه كي دايره. كاين هادو هما فيهم اللوينات، كاين هادو وكاين هادو يتحطوا هكا في الكوزينه فنين. المهم انا كنوريكم كي قلت لكم في الاول ديال الفيديو اللي ما شريت نزه. نوريكم طناجر اللي سولوني عليهم بزاف ديال البنات وسولوني على الثمن ديالهم. والله ما كنت بقيت عاقل على الثمن لان شريتهم شحال هذه ملي كنت كنوجد في الماعن ديال الدار. اجي نوريهم لكم دابا. هي هذه انا اللون اللي عندي هذا انا وريتكم. عندي لا فورم دايره، هذه فورمه اخرى كاريه، شتيها كاري زوينه. هذه حتى هي الكاري زوينه. الوقيته اللي كنت جيت انا ما كانش هذا الكاري، شي كون لقيت ديك الوقيته الكاري كون خديته. دونك فيه هذا اللون وفيه هذا الكري وفيه هذا اللون، هذا فيه هذا. والاحجام ديالهم هما هادو، كاين من الصغير حتى الكبير. ونوريكم واحد الطنجره اخرى حتى هي عجبتني. هادو يلاه جابوهم كبيره والموين والصغيره ديال الاينوكس. عرفتي ثقيله بزاف كلمه. شوفوا معايا طيب الدجاج من داكشي الرفيع، شي 3 ديال الدجاجات محمرات، يا سلام كبيره. دايره شي 389 درهم. ونوريكم واحد هذيك، شفتي هذيك المقله اللي شاركت معكم ديك الكاغي اللي قلت لكم اللي كنت طيبت فيها الشاورما. نسيت ما قلت لكمش على واحد القضيه. هذيك لافونتاج ديال هذيك المقله بالضبط، يعني اي حاجه كطيبوها فيها وما كتحتاجوش بزاف د الماعن. من فوق البوطه كديروا الفرomاج تدخلوها للفران كتكراتينيو مثلا لي بات ولا روز ولا اي حاجه. اجي نوريها لكم، راهي كاينه لهيه. ها هي هذه دايره 169 درهم هاي، ولكن راه واعرين. هي هذه فيها 26 سنتيم. ها اللون الاخر اللي قلت لكم الكري دايرينه في الداير. وبالحق هذا ناقص في الثمن على هذه 169 دي 125، ولكن هذه بانت لي كاع احسن. وهذه كبيره، هذه كبيره بزاف. هذه راه طيبوا فيها حتى الكيك. هذه كبيره، هذه 30 سنتيم. وهذا الشيء اللي كاين. المهم نخليكم تكملوا الجوله ديالكم. صافي لاباس عليك؟ صافي الحمد لله، اللهم لك الحمد لله. يخطيك زين. هذاك البلاكارات بحال داك اللي كنت خديت القديم، داك المغربي فين هو؟ هما كاينين هنايا. وراه هذاك ديال لو بو هو عجيه. هذا تقدر تحطي عليه الميكرووند ولا يعني ما كيوقع حتى شي حاجه. ماشي بحال ديال البلاستيك، ماشي بحال البلاستيك داك القديم اللي كان عندي. هو هذا. كاين هذا اللي كيمشي بالبلون، كاين هذا اللي اف بلون. لا شو ما بغيتش انا النوار. هو النوار يصلح الناس اللي عندهم شي كوزينه اللي تمشي مع النوار، ولكن انا عندي كوزينه في البلون عجبني. كاين حتى ديال لي موتيف ديال الدراري الصغار. وهذاك حتى هما كاين البوا ديالو كنت عقلتي عليه. كاين حتى هما العادي ديالهم وكاين اللي بالبوا. المهم البنات هو هذا داير 780 درهم. هو هذا. وكاين هذاك العادي كاين بحالو. دابا هاد المرخم اللي بغيت انا زوينه ديك المرخم كاين فيه اللي بغاه بالبوا بحال اللي بغيت انا، ها هو. واللي بغاه عادي كله غير بلاستيك من الفوق هو هذا ناقص فيه الثمن. دونك بالبوا ديال 780 درهم، وبلا بوا غير بلاستيك ديال 630 درهم. ولكن زوين الصح والعمل صراحه. شوفوا معايا هاد لي موتيف اللي كاينين هنا ديال الدراري الصغار شحال فنين. حتى لي تيغوار ديالهم كيجيو عراضين. عرفتي شحال يهزوا؟ ولا راه شحال كيهز ديال الكتوبه. كيجمع هاتي يجمع لي الكتوبه ديال البنات.
صافي الزين نحط ليه هذا لاكيس الله ماشي يعطيك. هذا لا هذاك المغرب اللي فيه العود اللي فيه العود. يجي من الحاج ماشي عايد شفتي صافي. زوينين ديالي، هذه هي الكوزينه ديالي زوينه المتواضعه. انا كتبان لي زوينه، المهم نتوما ما عرفتش واش غتعجبكم ولا لا. كوزينه اللي صوبتها من والو، يعني كانت هاد البلاصه كانت تيغاس عريانه ما فيها حتى شي حاجه، كانت تيغاس حتى حد هنا، كان غير هاد الدجاج هذا بوحديتو، كانت حتى حد هنا هاد البلاصه كلها عريانه. فقلت شنو غادي ندير بما ان عندي التيغاس كبيره وعندي ليسباس، راه نخرج منها كويزينه صغيره. وصراحه جمع لي الروينه، جمع لي كلشي هنا مخرجه لها كاع المعينات ديالي القراب ديال شاك جوغ. مثلا داكشي ديال البلاستيك، البواطات، لي باسواغ، دوك شنو نقولوا لهم لي بول فاش كنغسلوا الخضره، ولا فاش المهم كاع داكشي اللي كنحتاجوه بشكل يومي كله دايره فيها هنايا. حتى فاش كنكون كنطيب الريحه ما تدخلش ليا الدار، كنسد عليا هاد السرجم، كنسد عليا هذاك الباب ديال الكوزينه وكنحل عليا هذا، الريحه كلها كتخرج. المهم غنقول لكم شنو درت في الكوزينه للاستفاده، لان انا عارفه بزاف البنات قال لك حتى هما بغاو يصوبوا. هنا كي قلت لكم كان تيراس ما فيها حتى شي حاجه، كانت غير تيراس، كان هذا الباب وكان السرجم ياك. هنا كانت دايرين لنا لانستالاسيون ديال لا ماشين لافي. جبت البلومبي، خدا ليا الماء من هنا فين كان عندي لانستالاسيون ديال لا ماشين لافي، خرج دوز لهنايا وجرها ليا لهاد البلاصه هادي. ونفس الماء خدا ليا منه الروبيني فين قدرت ندير الفاسك. هاد الميتيجور كان عندي، هو اللي كان في الكوزينه القديمه اللي فاش شريت الدار لقيتها. هاد الفاسك لا، هذا شريته لان كان عندنا كبير، هذاك اللي فيه الفراكه ما بغيتوش، غادي يشد ليا ليسباس. بالنسبه لابلاك، هذه هي اللي كانت عندنا في الكوزينه القديمه فاش شريت الدار، كانت هذه فما ضيعتهاش. خديتها وخرجتها هنا لانها زوينه صراحه، باش ما نضيعهاش درتها هنا في هذه الكوزينه. بالنسبه للانستالاسيون اللي قلت لكم ديال كانت البرمه ديال الضوء، انا درت الشوفو ديال الغاز، درت لي البلاكار ديالو بوحديتو. فاش كنبغيو نعومو كنحلوا هذا البلاكار بحال هكا وكنحل هذا السريج باش كيتهوى. وشنو اخر عاوتاني بالنسبه لهاد لي بلاكار كاملين اللي كتشوفوهم معايا، راه حاتم يان ديزاين اللي صوب لي الكوزينه الدخلانيه، هو اللي صوب لي حتى هادي. شنو اخر عاوتاني، هاد البلاكار هذا بالضبط، هذا كان عندي في الكوزينه القديمه، هو اللي كان فيه لافابو. باش ما نضيعوش خرجناه وحطيناه هنايا ودرنا بحالو هنا، حاتم صوب بحالو
داروا هنايا، وحاول يخدم على البوانيات نفس البوانيات اللي كاينين عندي هنا هما اللي دارهم في هذه البلاصه. صافي هادشي اللي كاين. دونك هنا كيجيني كلشي قريب، هنا كيتغسلوا الماعن، هنا كنطيب، يعني سهله، كتجيني الخدمه فيها سهله صراحه. وهادو لي ويليا حاطاهم قدامي هادو، المهم راه كنت شاركتهم معكم شحال هادي فاش كنت باقا في الدار القديمه في مشترياتي. هاد القرعات كنت خديتهم من ساغا كويزين. هادو بيان سور راه وريتهم لكم شحال هادي حتى هما من ساغا. صافي هادشي اللي كاين. هنا كنحط الشبكه ديال الماعن، كنغسل الماعنات، ملي كنسالي كنمسحهم، كنحيد الشبيكه باش كيبقى عندي لو بلون دو طرافاي تيبقى عندي خاوي. بالنسبه للرخام صوبوا ليا السيد اللي يخدم ليا الرخام في الدار، ماشي اللي يخدم الكوزينه. اللي يخدم الكوزينه الخلانيه هذاك الرخيمي ديال حاتم، هذا السيد اللي جبت انا اللي يخدم ليا الحمامات وحك ليا الارض ديال الدار كامله، هو اللي صوب ليا هذا. بالنسبه للبريزات هادشي راه ما كانش، البريزات راه ما كانوش، انا اللي زدتهم. كان غير البريز ديال هنا هو اللي خدينا منه الضو. فين جبتهم هنا على قبل العجانه، على قبل ماكينه العصير وداكشي الى اخره. صافي هادشي اللي كاين. حاولت نخلي ليسباس خاوي. هذا الكورديون اللي كنت شاركت معكم شحال هذه اللي كنصوب ليا عبد الله، كنت وريته لكم في لا تيراس الاخرى. دونك انا صوبته في لي تيراس بجوج. قلت علاش لا، بما ان عندي لي تيراس كبار نسدهم بالزاج، ما نديرش الالومنيوم بيان سور، لانه الالومنيوم شويه شكلا ما زوينش. الزاج كيعطيك ليسباس وتتبقاي هكا، كتبقاي مفوجه، كتشوفي كلشي بحال ما دايره حتى شي حاجه. بالنسبه للدجاج هانتوما شوفوا معايا الحله ديالو. صراحه مؤخرا كانت صبات الشتا، كان البرد ما دخل ليا لا الشتا لا برد لا حتى شي حاجه. الا بغيت مازال راني كنحل باش نحل. هانتوما كنولي بحال جلسه في الزوقه، فوالا كتولي عندي هكا لا فيو ديجاجي. صافي كنطل مره شي شويه، كنشوف شي شويه ديال الجرده، شويه ديال شي شجيرات وكازا. وما هاد البلاصه ما عرفتش شنو غيتبنى فيها، يمكن غتبنى فيها شي حاجه. هذا اللور ديال العماره من هاد الجهه، والجهه الاخرى عندي كطلع على لابيسين. غادي نسد باش نكمل معكم على الصداع. صوبت لي ستور. عبد الله اللي صوب ليا الكورديون هو اللي دار ليا لي ستور. نوريكم بحال دابا في الليل كنهبطهم هكا الا كنت ما لابساش مزيان ولا شي حاجه باش ما يشوفونيش الناس اللي ياك، كنهبط هكا. فوالا هاد لي ستور درتهم حتى في لا تيراس الاخر. وهاد لي ستور راه كيتحيدوا كيتغسلوا وكلشي، ما كاينش فيهم اشكال. وغتسولوني غتقولوا لي هدى الدجاج واش ما كيتوسخش لك؟ ما كيتوسخش بزاف، كيتغبر مره. انا كنجيب واحد السيد عطاه لي نيت عبد الله، كنجيبو بديك مره في الشهر بحال هكا، كيجي كيدور لي على الزاج كامل ديال الدار كيغسلو. دابا غادي نوريكم الجهه الاخرى. البطل ديال الفيلم. هذا هو البلاكار اللي شفتو معايا في ساغا كويزين. شوفوا معايا شحال زوين، شوفوا شحال زوين فن. المهم تقولوا لي واش جاني مع الكوزينه ولا لا. راه دابا المهم راه انا سبقت لكم بالعاني الكوزينه باش تشوفوها في البيض والكري، داكشي علاش تعمدت هو ناخذو في البيض. صراحه هاز لي بزاف الحوايج، انا غنوريكم شنو درت فيه. هاد الشبيكه هادي حتى هي راه خديتها من عند ساغا، غالبا غادي تكونوا شفتوها في الاول ديال الفيديو. حطيتها هنايا دايره فيها الديسير، لان تقريبا الوي اللي فيها هو اللي عندي هنايا، داكشي علاش خديتها. وهذه البوبيل حاشاكم خديتها حتى هي بحالها. انا ما كنبغيش بوبيل كبيره باش ما تشتش ليا ليسباس، لانه حاشاكم كل نهار حنا كنهبطوا البوبيل، دونك ما عنديش اشكال. ما كاينلاش ديك بوبيل تكون كبيره شاده ليا البلاصه. ونوريكم دابا شنو عندي هنايا. مثلا هنا دايره هادشي كان عندي هنا فوق الكوزينه، قلت بلا ما يبقى شاد ليا ليسباس
كنبغي البلان دو طرافاي يبقى عندي خاوي، هادشي ديال لي لوش ولي فوي ديال سميتو ديال لي كيك. هنايا دايره هادشي ديالي باش كنمسح البرا، دايره الصاك بوبيل. شوفوا معايا شحال هاز لي ديال التموين. التقديه كلها كنحطها هنا. دابا بحال دابا هادشي منين كيساليو ليا القراعي اللي عندي في الكوزينه الدخلانيه كنبدا نعمر، كنحل ونعمر هنا باش نبقى نعرف راسي التموين واش سالا او لا. كلشي باش يكون قريب عندي، يكون مجرد خلاني. ها نتوما المهم مطيشه د الحك والحليب المركز وسنيده المهم داكشي كامل. وهاد التيغوار هذا عندي فيه الانواع ديال لي موشوار. هادو ما عرفتش واش نتوما كتاخذوهم من ساغا او لا. هذا التيسو ديالو زوين من البامبو. كناخذ هذا وكناخذ هذا كنديرو هكا في الطوموبيل بعض المرات. وكناخذ هذا صغيور على قبل البنات باش كيديروه في الكارطابل صافي. وهادو هنايا عندي هذا بابي سيرفيات ديال الدار ديال تو لي جور وصافي. وهادشي اللي كاين. بالنسبه لهاد لا تيراس، هي تيراس كبيره عندي من الراس حتى للراس. شنو درت؟ سديناها بالكورديون كيف وريتكم وكيف ما شفتوا معايا شحال هذه فاش كنت صوبتو. اللي درناه هنا درناه في التيراس الاخرى. وهاد التيراس بالضبط درت ليها سيباراسيون كيف ما كتشوفوا معايا. الفوق درناه فيكس وهذا درناه فيكس ياك. وهذا هو الوحيد اللي درناه باب تيتحل وتيتسد. علاش؟ باش فرقت ما بين الكوزينه وبيت البنات، حيت هي عندي بيت البنات تيخرج لا تيراس، وهذيك البلاصه ديالهم التيراس ديالهم تما غادي ناميناجيها وغنقاد لهم البيرو ديالهم والمسائل كلها. وعلاش اختاريت ندير باب هنايا ما درتوش فيكس؟ تنقول هكا الا كانوا عندي الضياف، حيت انا كنعرف بناتي حشوميات شي شويه غيبغيو ياكلوا، الا بغات شي وحده فيهم تشرب ولا شي حاجه يجيو يخرجوا غير من بيتهم من هنايا يدخلوا ويجيو الكوزينه ياكلوا، يدخلوا هنايا ياكلوا ويرجعوا لبيتهم عاوتاني يحفظوا. صافي كنتمنى هاد الافكار اللي شاركت معكم اليوم يكونوا عجبوكم. و الصباح ملي كنت غاديه للصاكا قلت لكم راه ما غنشريش الماعن، ولكن شوف ما شريتش شي حاجه كبيره، شريت شي حاجه خفيفه وداكشي اللي شريته انا غادي نوريه لكم وباش داك الساعه نقول لكم السلام عليكم. المهم الزوينات قبل ما نسالي الفيديو بغيت نشارك معكم المشتريات ديالي، حيت انا عارفه بزاف ديال العيالات عزيز عليهم معنات، عزيز عليهم داكشي زوين كيف ما انا عزيز عليا الماعن. واخا قلت لكم راه ما غنشريش، راه دخلت عيني قشقشوا عليا، كنمشي تما كنقول لا خاصني نشري، وعرفتي فاش كنشري كنخرج فرحانه بحال ما عرفت فين مشيت. المهم خديت هاد لي موك، خديت منهم 4 على حسابي انا وراجلي والبنات. خديت هادو اللي عجبني فيهم هو هذا منه غلاقه، شفتوا منه غليقه ومنه بحال هكا الا ديتو الكويس حطيتو في الصالون مثلا فوق شي زاجه. الشكيلات ديالهم زوينين. هاد لي موك دايرين 49 درهم باش ما نساش. خديت 4. هاد السيبور هذا راه عندي ديجا، عندي هادو ديالي، خديت انا غير الكيسان. وخديت هادو راه وريتهم لكم في المحل، قلت لكم حمقوني انا لي دوبل باغوا عندي السامبل، عندي في الاحجام كاملين. هذا ما عنديش، هذا المدرج غادي ندير به ان شاء الله شي نهار، غندير به واحد الدساغ ونشاركو معاكم. حمقني هذا. خديت 4. وخديت خديت هاد تيوب د كاطو 13 درهم داير 260 ريال. زوين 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 البنات. انا غنخدم به ضروري، ما نخدم به شي نهار البانكيك ونشاركو معكم. ها نتوما كديروا تخلطوا البانكيك اولا البغرير وكديروه هنايا. وهذه راه بالسيليكون، ها نتوما شوفوا معايا سيليكون. كتعمروا من هنا، كتعمروا من هاد البلاصه هادي ياك، من هادي كتسدوا. وبيان سور قبل ما تعمروا خص تكون هذه مسدوده ياك. كتعمروا وكتخدموا بحال هكا، تخدموا هكا البانكيك اولا البغرير. ها هو نيت راه دايرينو هنايا. هذه عجباتني بزاف. وخديت هاد الطابي، انا كيحمقوني البنات لي طابي اللي تيكونوا في دي طابي ديال الكوزينه، تيكونوا شكيلات وفلوينات، كنحاول نيفيتيهم لانه كيجمعوا بزاف ديال الغبره وكيجمعوا الوسخ، وخصك شاك فوا خصك تحكيهم وتغسليهم، فكن ايفيتي ما ناخذهمش. فاش مشيت داك النهار عجبوني هادو من البلاستيك، والبلاستيك ديالهم زوين ومبطن، يعني كتقدري تغسليها سوغ بلاص، تمسحيها بزويف، تمسحيها بالجافيل، تمسحيها باش ما بغيتي. زوينه فيها الكبير وكاين هذه ديالها صغيره.
انا فاش جبتهم للدار تفقست، خديت هذه جاتني طويله ما جاتنيش في هذه البلاصه هذه، خاصني دابا تنرجع عندهم ان شاء الله ونبدل، لانه قال كاين القياس الكبير وكاين القياس الصغير، غنرجع ان شاء الله ونبدلها باش ناخذ القياس الصغير اللي غيجي هنايا. انا خديت هذه مرخمه لان فيها البيض والكري باش تجيني مع الكوزينه وصافي. هادشي اللي كاين، هادو هما مشترياتي اللي خديت من ساغا كويزين. جبت لكم واحد البون بلان. منين كنت في لاكاس فاش خديت المسائل ديالي قلت لهم عافاكم بغيت واحد الكود برومو للبنات، حيت انا عارفه بزاف البنات في الانستغرام تيقولوا لي هدى عافاك جيبي لنا شي كود برومو. جبت لكم واحد الكود برومو اللي ان شاء الله غادي يسالي نهار 6 في شهر 11 بالضبط. نهار 6 غادي يكون فيغي، الى ذاكرتي ما خانتنيش غادي يكون فيغي نهار 6 غادي يسالي هذا الكود برومو. الكود برومو شنو هو صدقي هدى 10 صدقي هدى 10. هذا هو الكود برومو، غادي تستافدوا من 10% ديال اي حاجه خديتوها. غير هو كاينين جوج حوايج بغيت نقولهم لكم بالنسبه لهذا البلاكار اللي خديت. ما داخلش في ديك 10% وما داخلش في لا بروموسيون. هما كيديروا واحد لا بروموسيون، ما عرفتش واش نتوما عارفينها، كيديروا واحد لا بروموسيون كيديروها دائما على طول العام، كيديروها الجمعه والسبت والحد ياك، دائما كتكون عندهم هاد لا بروموسيون. بالنسبه لهاد 10% ما غتستافدوش منها في البلاكار وما غتستافدوش منها في لي زارتيكل اللي كيكونوا اون بروموسيون، غتستافدوا منها في دي زارتيكل اللي ما كيكونوش اون بروموسيون. شي حاجه شفتوها عجباتكم كتقدروا تاخذوها، كيكون الخصم ديالها 10%. كنتمنى نكون وضحت لكم كلشي. بالنسبه لجميع المعلومات ديال ساغا كويزين غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. كنتمنى الفيديو اللي شاركت معكم اليوم يكون عجبكم وتكون عجباتكم كوزينتي وصافي. واش تقولوا لي في لي كومونتير كيفاش جاتكم، ولا بان لكم شي بلان خصني نبدلو ولا شي حاجه قولوها لي في لي كومونتير. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، نخليكم على خير، نتلاقاو وياكم ان شاء الله في الفيديو الجاي باذن الله، والسلام عليكم.